السلام عليكم ورحمة الله، صحة فطوركم الإخوان، رمضان مبارك إن شاء الله. راح نضربو طلة على فراخ الكناري، راهي جوزت الأسبوع إخواننا الكرام، راهي في الأسبوع الثاني. راح نطلو عليها نشوفوهم لا راهم كاليين ما شاء الله. ما شاء الله.